أحبائي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. حاب اليوم أحكي عن تجربتي عن مشروب عرق السوس. طبعا بالنسبة لي عرق السوس هو مشروب مش للمتعة، هو مشروب علاجي أكثر من منه مشروب للمتعة. فيه له فوائد كثير طبية وصحية، ولكن كمان له مضاعفات خطيرة جدا، خاصة للي معهم مشاكل في القلب، كونه الدراسات بتحكي إنه في نسبة كورتيزون طبيعي عالية جدا. طبعا الكورتيزون بيعمل على احتباس السوائل في الجسم، عشان هيك في بعض الناس مثل إخواننا السوريين بيشربوه في رمضان على السحور، لأنه بيخلي الواحد ما يعطش في رمضان. طريقة عمله بسيطة جدا جدا. بنحتاج عرق السوس الطبيعي، نشتري من العطارين عادة، وشوية من كربونة الطعام اللي باي كربونات الصوديوم، وشوية مية. نضع شوية كربونة على عرق السوس، من ثم بنقوم بوضع قليل من الماء، ما نزيد الماء كثير، بس شوية عشان نعمل عملية ترطيب فقط. ونحركها جيدا. ومن فوائد عرق السوس المجربة اللي هي علاج للالتهابات، وخاصة المجال التنفسية، علاج السعال مفيد جدا، التهابات المعدة، المسالك البولية، ومجربة جيدا. ولكن الأصل إنه نشربها بحذر، بحذر شديد جدا، لأنه لها مضاعفات خطيرة كمان ممكن تكون. طعمها مر كثير هي، ولكن هي الأصل إنه نشربها بدون ما نضع عليها سكر. في ناس تحب طعمها. نظل نحرك فيها بشكل جيد حتى تترطب كل أجزائها. طبعا للسعال الحاد بالفعل إنها كانت مفيدة جدا، وجربتها عدة مرات وأعطت نتائج ممتازة، أحسن من الأدوية الموجودة في السوق. بنوزعها في الطبق بشكل جيد عشان تتعرض للشمس بشكل مناسب. والآن راح نضعها في الشمس لمدة ساعة أو ساعتين أو ثلاثة، كله بتناسب، حتى يغمق لونها ويصير بني غامق جدا، يعني قريب من السواد. الآن بعد ما تعرضت للشمس بوقت مناسب، مثل ما أنتم ملاحظين صار لونها بني غامق جدا، ممكن يصير حتى قريب من السواد. وراح نضعها في الماء حتى تتصفى المواد اللي فيها في داخل الماء. في ناس ممكن تحطها في شاش أبيض، أنا بفضل ما نضعها في الشاش، أنا بفضل نضعها في الماء مباشرة حتى تتصفى كل خلاصتها في داخل الماء. بنحرك الماء جيدا، ومن ثم نقوم بتصفيتها تصفية جيدة. والآن هيك أصبح مشروب عرق السوس أصبح جاهز. هو فعليا طيب، ولكنه أيضا كمان عشان له مضاعفات، الواحد الأصل يكون بحذر يشربه، مش بكميات كبيرة. وسبحان الله كيف كان لون عرق السوس، وبعد ما عرضناه للشمس مع الكربونة كيف صار لونه. وصحة وهنا إن شاء الله.